Donc توا البارتي الثالثة هي gestion des opérations. Donc l'opération الأولانية هي جبدان الفلوس. قالك retrait d'argent وقالك le retrait ne doit pas dépasser 500 dinars. Donc كي باش تعمل retrait بنجم تجبد أكثر من 500 دينار. دونك سهلة برشا. باش نرجعو للكود نتاعنا. structure كونت لازمنا نزيدوها somme اللي هي تعبر على قداش فلوس في الكونت هذاك. من بعد في اللاجو نتاع الكونت بيان سور لازمنا نزيدو السوم. دونك هنا عملت print f somme scan f compte.somme. في الافيشاج تاع لي زانفورماسيون زدت print f somme compte.somme. وكيف كيف في الافيشاج تاع لي زانفورماسيون نفس الحاجة. من بعد زدت الفونكسيون جيري اوبيراسيون باش ننزلو على البوطون 16 تهزنا الحاجة هذيك. دونك الآلة الأولانية هي انك تعطيه مونطون تاع فلوس، تشوف قداش المونطون هذاك تقارنه ب500 ومن بعد تمشي تموديفي المونطون تاعو في الكونت. سهلة برشا. دونك احنا نحكيو على موديفيكاسيون نفس لوبيراسيون اللي قاعدين نعملو فيها على الكونت. دونك لهنا كان نمشيو ناخذو البارتي الرابعة نتاع الكود نتاعو. دونك البارتي الرابعة هذيا هي البارتي نتاع السوبريسيون بريسك تشبه هاي. دونك نعملو هنا كنترول سي كنترول في. دونك بريسك تشبه على الاخر. دونك لهنا باش نصنعو كونت باش نقولوا له عطينا الكود نتاع الكونت نتاعك. دونك نحيو اسوبريمي تولي كود كونت. وحاجه اخرى باش نقولوا عطينا المونطون. دونك لهنا باش نقولوا عطينا المونطون اللي باش تجبدو. لهنا ما يتبدل حتى شيء ما يتبدل. لهنا بعد ما يعطينا المونطون بعد ما يعطينا الكونت شنو باش نقولوا له عطينا المونطون. مونطون قداش بتجبد فلوس. من بعد باش نقولوا له سكان اف باش نقراو المونطون هذاك ات ام. دونك المونطون باش تحط في الام. لهنا باش نعملو تشيك صغير على الاخر باش نقولوا له دو وايل. دونك لهنا باش نقولوا له دو وايل نعملوه في وسط بيان سور غلطت لهنا باش نعملوه في وسط المونطون. علاش نعملو فيها في وسط المونطون؟ باش نثبتو اسكو المونطون اللي عطاه اقل من 500 والا اكثر. كان اكثر باش نقولوا له عاود. دونك باش يقعد يدخل في المونطون حتى لين الام تولي طونك الام اكثر من 500. دونك باش يقعد يعاود في المونطون طونك الام اكثر من 500. لهنا باش يفسخ الفيشي القديم كيما العاده. باش يصنع فيشي جديد وباش يباركوري التابلو اللي فيه لي كونت. وقت اللي يوصل للكونت اللي عنده نفس الكود اللي باش نعملو منه ديبي ايغال الموديفيكاسيون اللي باش تصير هي انه كونت هذاك باش نبدلو السوم نتاعو بوان سوم ايغال الام جديده. ومن بعد باش نصبوه كيما نصبو لي كونت الكل. دونك اول حاجه نعملوها بيان سور ما ننساوش انه نمشيو للدوسي اللي فيه الخدمه ونفسخوا الفيشي كونت القديم على خاطر لي كونت المزيودين قبل ما فيهمش السوم وراني. دونك كي باش راني باش يصير نمشيو نصنعو كونت جديد. دونك اجوتي الكود 3 الكليون 5 date le 2/6/2020 والسوم 900 دينار. دونك كونت اجوتي avec succès. تا باش نعملو بالضبط باش نمشيو نعملو اوبيراسيون. دونك باش نعملو غوتري على الكونت نمرو 3 المونطون اللي باش نجبدو 600 دينار. باش يعاود يقول لي خاطر اكثر من 500 800 520 مش باش يتعدى. كي نقول له 190 اوكي باش يتعدى. دونك توا كان نرجع نشوف الكونت نتاعي احنا صابينا فيه 900 دينار من الاول. جيستيون دو كونت افيشي لا ليست. اللي غلطنا لهنا لازمنا مش نحطو فيه الام نحطو فيه كونت دو اي الحساب القديم الا ام. دونك هذه الغلطه اللي صارت. فما مشكله لهنا كونت دو اي مو ام. دونك قاعدين بيان سور لازم بوان سوم لهنا اي اوب. دونك لهنا الكونت فيه 190 دينار نعمل اوبيراسيون واحده اخرى. دونك الكونت الثالث باش نحيو منه مثلا 60 دينار. نعاودو الرانيو نورمالمون باش نلقاو فيه 130 دينار توا اي اوب لقينا فيه 130
دينار.